مرحبا بكم جميعا. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نديروا واحد القراءه بسيطه على كتاب العقد الاجتماعي ديال جون جاك روسو. كتاب العقد الاجتماعي ديال جون جاك روسو كيهضر على واحد السؤال مهم بزاف: كيفاش الانسان يقدر يعيش في المجتمع ويخضع للقوانين وفي نفس الوقت يبقى حر. روسو كيبدا بالفكره المشهوره ديالو: الانسان كيتزاد حر، ولكن في كل بلاصه كيلقى راسو مقيد، وكيشرح باللي القوه ما كتخلقش الحق، وان الاستبداد والعبوديه ما عندهم حتى شرعيه حقيقيه. فالانسان الا فقد حريته كيفقد جزء كبير من كرامته وانسانيته. الحل اللي كيقترح روسو هو العقد الاجتماعي، يعني الناس كاملين كيتفقوا باش يعيشوا مع بعضهم تحت قوانين كتحمي الجميع وكتخدم المصلحة العامة، وبهذا الاتفاق كتولي السيادة للشعب ماشي للحاكم ولا لأي فئة معينة. وكيأكد روسو أن الحكومة غير وسيلة لتطبيق القوانين، أما السلطة الحقيقية فهي للشعب. كما كينبه أن أي حكومة إلا ما بقاتش خاضعة لإرادة المواطنين كتقدر تتحول مع الوقت إلى سلطة مستبدة. وفي الخلاصة، الرسالة الأساسية ديال هذا الكتاب هي أن الحرية الحقيقية ماشي هي الفوضى، ولكن هي أن المواطن كيشارك في صنع القوانين وكيحترمها، لأنها كتعبر على الإرادة ديال المجتمع كامل. وهذه الأفكار كان عندها تأثير كبير على الثورات الحديثة وعلى بناء الدول الديمقراطية في العالم. شنو رأيكم في هذا الكتاب بالنسبة للناس اللي سبق لهم قراوه؟ خليوا لنا الآراء ديالكم في التعليقات، وإلى اللقاء.